باهي، donc نبداو formation تاع ال essai titrage. باهي، donc لهنا هذه شنو باش نعملو plus ou moins باش تعرفوا شوية على ال logiciel. باهي، ال kicker هما les icônes هذوما. donc احنا plus ou moins تو ال formation essentielle هذه باش نتعرفوا على هذوما. donc ال kicker هذوما interface كيما نشوفوا. donc هذوما les logiciels باش نحلو ال essai titrage اللي هو logiciel، donc ينجم كيما قلنا يخدم pratiquement les problèmes CFD الكل. ال différence بين les logiciels، فما كيما قلنا différence في ال maillage، وفما donc فما des logiciels معينين spécialisés في des solutions معينين، تو نشوفوهم bien sûr، mais خلينا نمشيو خطيوه خطيوه. توا ال essai titrage donc ينجم يخدم لنا كل شيء، كان نتعلموه بالكدا نجمو نخدمو بيه كل شيء. وال essai flow زاد كيف كيف، ال essai flow نجمو نخدمو بيه كل شيء. باهي، anyway، donc هذوما ال kicker اللي كنا نحكيو عليهم. voilà، اش قالك لهنا؟ قالك اول ما باش تحل ال logiciel، donc باش تظهر لنا هذه. باهي، شي يلزمنا نعمل؟ باش نمشيو ال user folder. ال user folder هو هذا، donc نكليكي لهنا، OK. donc باش نمشي settings لهنا، هذا open user folder، باش نمشيو settings، باش نعملو install user data. donc هذوما كلشي يبداو sélectionnés، هذوما الكتب اللي باش يتزادولنا، باش نجمو تعمل installer يوليو يجوك لهنا، OK. donc هذه l'étape الاولانية. باهي، هذايا ال post processor، يعني هذايا اللي باش نعملو بيه عملية التحضير لل problème، يعني باش نعمل identification تاع ال problème تاعنا، شنو نحبو نسيموليو بالضبط. هذايا ال solveur، هذايا اللي باش يعمل ال calcul، وهذايا ال post processor هو اللي باش نشوفو به ال résultat. donc هذوما en principe توا فهمناهم شنو. donc هذه اول مره، خاطر انا déjà عملتها، donc c'est bon، mais باش نوريكم plus ou moins كيفاش. donc بعد ما نعملو الحكايه هذه، donc باش نمشيو setup user folder، باش نعملو OK. باهي، الى هنا كيما ورينا، donc هذايا باش نلقاو فيه الكتب. هاتو نفسر لكم plus ou moins شنو هما اللي باش نستعملوهم في ال formation هذيا باش ما تدخلوش بعضكم. donc لهنا تكليكي لهنا par exemple، تعمل settings كيما نشوفوا لهنا. donc نجمو نمشيو donc لهنا settings post processor بس كيما نشوفوا لهنا. donc هذه ما غير ما تنسوها. باهي، كيما نشوفوا لهنا هذوما des étapes نجمو تعملوا لهم ignorer، ماهمش مهمين برشا.